تموت بالطوارئ، يعني قبل فترة مات واحد بالطوارئ، يعني تأخروا عليه ما أعرف 16 ساعة أو 12 ساعة يلا وصل طبيب. نعم. عندهم هذا الشيء اللي تمر به، يعني هو ازمة ماليه، يعني ما عندهم، ما دا افهم، يعني انه كندا ودائما يقولون عليها كندا وكندا زين، ما عندهم تجيب دكاترة اضافيين او تبني مستشفى جديد بكل ولايه، او مثلا تقدر تسوي هذا النظام على الاقل تسهل امور الناس. هو مو موضوع فلوس، بس هو موضوع system، يعني system معقد. يعني كندا مبنية على نظام، وهذا النظام صار قديم، يعني احتمال هو نفسه موجود ببريطانيا أو بأمريكا، بس بالنسبة لكندا صار نظام قديم، يعني ما يواكب التطور، وكل شيء يعني بيتعقد أكثر، يعني فوصل إلى مرحلة أنه يعني ممكن ينهار، مو لأن هو بس طريقة حله صعبة بعد صارت. يعني مثلا الطبيب هم مثلا مخصصين له ساعات انه يستقبل المريض لمدة ساعة، ما عندهم هذا النظام انه طبيب ممكن واحد يمشي ب5 دقائق والثاني ب10 دقائق، يعني مبني على نظام. فطبيب ما يهمه، يعني باليوم عنده 12 مريض مثلا او 20، ما يهمه انه اكو 1000 واحد ينتظره، يعني هو يعني هاي حصته اليومية مثلا 20. فهاي الأنظمة قبل كانت يجوز ناجحة يعني، بس حاليا ما تواكب الأعداد، يجوز تغيرت التكنولوجيا، تغيرت الهاي. كندا بعدهم على system، يعني وما حد يقبل يغيره، وهو معقد صعب تغيره. يعني اتصور هو هذا السبب الرئيسي بالمشاكل اللي تصير. wow، شيء غريب هذا الشيء صدق، يعني انه تخيل يعني دولة كاملة انه تعاني من اشخاص انه ما يقدروا يروحون المستشفى. يعني هذا الموضوع احنا من تطرقنا بحلقة اخرى، وانه تطوير النظام وكيف انه النظام اللي مشت عليه سنوات سابقة. الناس صار بسويسرا او باوروبا ما عندهم هيك انظمة يمكن، او بغير الدول الاوروبية، يعني الناس تطورت، عرفت شلون تجيب نظام جديد، عرفوا حتى بالخليج عرفوا شلون يدخلون نظام جديد، فانا نتطرق لهذا الموضوع. لا، ها؟ حتى باوروبا، يعني هو اوروبا مو يعني مو بس كندا يعني.